Bon, اول حاجة هي نساو الماتش اللي داز. كنعرفوا c'est une compétition اللي qui est très difficile في le plan mental، في le plan athlétique، واي ماتش عندها la vérité ديالها. donc احنا عارفين ملي بدينا مزيان، خصنا نكونفيرميو غدا ان شاء الله مع واحد الفرقة اللي ما غاديش تكون سهله، اللي تا هما غيبغيو يديو les points باش تاهلوا تا هما rapidement. هادشي اللي بغينا حتى حنا، مع الاحترام ديال الكونغو. كنعرفوا la dernière confrontation كانت l'élimination في Coupe du Monde، donc غيجيو une motivation externe importante، وكاين حتى l'horaire du match و le climat، mais voilà، c'est pas une excuse. حنا خصنا نبقاو concentrés. اللي بغينا واللي كيهمنا ان شاء الله هي la qualification باش ندوزو la deuxième partie du tournoi اللي غيكون un tournoi اخر. دابا c'est la phase de qualification. كنعرفوا ملي la phase de qualification elle est différente، تعلمناها في la Coupe du Monde. Le plus important هي ندوزو et après on aura la deuxième étape ان شاء الله. Mais il faut absolument respecter l'adversaire ونحترموهم باش نديروا un bon résultat غدا ان شاء الله. شفتوا المباراة الاولى ديال المنتخب الكونغولي ضد منتخب زامبيا، ربما وقفتوا على مواقف الضعف والقوه ديال الفريق، ربما الخصم اللي يقدر يكون عند اللاعبين، وكنشوفهم كيتاثروا بزاف، وخاصة اننا عندنا لاعبين كيمارسوا في الدوريات كبرى احترافية في اوروبا. واش الخصم غادي يكون هو الطقس ديال واحد الحرارة مفرطه، رطوبة عالية في الوقيته ديال الجوج النهار، واش هذا ما غيشكلش عائق بالنسبة للنهج التكتيكي اللي غينهجو وليد الركراكي في هذه المباراة هذه؟ السلام عليكم. وبحال اللي قلتي، هاد la compétition كندابزو مع الفرقة اللي ضدنا وتا على le climat و les conditions climatiques. الحمد لله le terrain est de qualité quand même، ما نقدروش نقولوا، والدراري كيتادابطاو. c'est un style de jeu اللي ملي كتفرج في la Coupe d'Afrique اللي في شكل مرة مرة عندك un rythme élevé، كتشوف جوج فراقي physiquement مزيانين، de temps en temps il y a des arrêts بحال اللي كيستوبيو اما فرقه اما هي اخرى. هنا هي les fautes de concentration اللي كيجيو. حنا خايفين من هذا الشيء. خصنا نبقاو concentrés، خصنا نعرفوا كيفاش نجيريو الماتش، امتى خصنا ناتاكيو وامتى خصنا نرتاحوا. هذه كتجي مع l'expérience aussi. الدراري بانوا لي مع الماتش تنزانيا داروها مزيان، مازال خصنا نعاودوها. وقلتها، باش تدي هاد la compétition il faut être le meilleur في les temps forts وفي les temps faibles. هادشي اللي كنتعلمو، هادشي اللي كنخدمو depuis un an. et وغدا غيكون un vrai test parce que تا هما عندهم de la qualité، تا هما شفنا عندهم de la vitesse، عندهم de la qualité technique، عندهم اللاعبات تا هما كيلعبوا في des bons clubs. c'est une bonne opposition. غنبقاو في les certitudes ديالنا بحال اللي كنقول ديما، وغنجيريو الماتش على le style اللي عندنا depuis le début. ملي غتكون عندنا الكره كنعرفوا شنو خصنا نديرو، ملي ما عندناش حتى هي عندنا un banc اللي غيعاوننا sur غدا وفي le reste de la compétition، وهذه اللي غيكون مهم لينا. One question. صباح الخير. صباح النور. سي وليد، مبروك اولا الفوز الاول على تنزانيا. السؤال المحوري ربما واللي تحدثتي عليه هو الصحة ديال اللاعبين. واش الصحة ديال اللاعبين استرجعوها كامله؟ ولا تنهضر على عطية الله، على بوفال، على بقية اللاعبين، ولا ils sont pas encore prêts للماتش الثاني؟ وبطبيعة الحال يعني هذا المشكل ديال الصحة ديال اللاعبين يعني هو مهم جدا، خاصة نظرتي على انه الاحتياط هو مهم في هذه ال compétition. ويمكن نقولوا واش غتحيد ديك la règle ديال انه on change pas une équipe qui gagne؟ واش غتخليهم l'ossature هو هو ou bien غيكون changement selon l'adversaire و selon le climat؟ Merci. واللي مزيان بعدا عطية الله، نكون قلت لكم كان يقدر يبدا الماتش، بالحق ما كانش 100%. Donc دابا ملي ربحنا الثلاث ايام وما هزيناش le risque، il est opérationnel. بوفال بحال اللي قلت لكم il était un peu grippé، ça s'est bien passé. دخلته باش يهز شوية د les minutes، بالحق ما يمكن ما كانش خصني تندخلو pour pas prendre de risque، بالحق كان شميت كان خصني نحط له شوية د الوقت parce que شحال ما لعبش. Donc c'est bien، on récupère pratiquement tout le monde. سايس وحكيم شفتو كانوا كيبريباريو وصلوا في الماتش. On a confiance à 100% في le staff médical. وفي les préparateurs physiques ديالنا كيديروا un travail extraordinaire ملي كيكونوا معنا depuis la Coupe du Monde. ديما كنثق فيهم، ملي كيقولوا لي شي حاجه كنتبعهم، parce que ديما اللي قالوا لي سايس يقدر يلعب ويكون 100%، وهادشي اللي طرا. حكيم تا هو. Donc l'équipe qui gagne، عمرها ما كانت عندي هاد الفكره هنا. ديما كنشوف على بعد الشمه ديالي في النهار الماتش كيفاش كنفيق. Des fois ça peut changer. الماتش اللي كان normalement بوفال كان غيبدا، ما كنكذبش عليكم، في الاخر ما بداش. الشيبي واش كان غيلعب في la droite، في la gauche. Donc des fois c'est des situations اللي كيجيو لي au dernier moment. Encore على الماتش غدا، au dernier moment on va décider. Bien sûr, il y a des certitudes, mais on va prendre les meilleurs choix possibles. اللي مهم هي اللي كيهمنا هي نهزوا la qualification، parce que بغينا نتاهلوا rapidement باش justement نكونوا مرتاحين، parce que واخا هيدا on n'est pas encore qualifié et واخا هيدا il faut penser toujours à respecter cette compétition. Tant qu'on n'est pas qualifié, on est concentré. La meilleure équipe اللي تقدر تدخل و la meilleure équipe اللي تقدر تكمل الماتش، هذه اللي كيهمني. شفنا la vidéo ديالك officielle في le site ديال الجامعه par rapport la polémique اللي دارت على اوناحي. واش كنتي كتحس راسك انك obligé انك تخرج وتوضح باش تحمي اللاعب؟ Non، على عز الدين خرجت parce qu'à un moment donné كتعرفوه اليوم ماشي c'est pas les réseaux sociaux ou la communication، elle est importante. بالنسبة لي، on a bien commencé la compétition. بدينا مزيان، c'était pas le moment de laisser des choses nous distraire. Et Ounahi كيبقى un joueur important لينا، ما بغيناش هاد la polémique تبرزطو. Et en plus, il n'y a même pas de polémique. Donc, بحال اللي كنقول، تخرج direct بلا ما تستنى، بلا ما تخليها وتطفيها، واي واحد يبقى concentré اما على البلاد ديالو، اما مع الكره ديالو. عز الدين غنعاودها، c'est quelqu'un de bien éduqué, c'est quelqu'un de professionnel, c'est quelqu'un اللي كيبغي المغرب، وماشي اي geste اللي غيدير ولا حتى حنا كمغاربه، حتى انا كمدرب اللي كنهضر غنفيزيو فرقه اخرى. On est concentré sur notre compétition وما بغيتش شي حاجه تبرزت اما l'équipe اما un joueur. Donc voilà, maintenant c'est réglé، ما غاديش نبقاو نهضروا على هادشي، غنبقاو concentrés وهادشي اللي كيهمنا. سؤالي على مزراوي، نصير مزراوي، مابقاش كنتكلموا عليه بزاف. اكيد من بعد المباراه الاولى مشى دار فحوصات يعني طبيه في ابيجان من اجل معرفه تطور الحاله ديالو، باتفاق مع اداره ديال البايرن ميونخ الالماني. الا قدرتي تقرب من المستجدات الصحيه ديال اللاعب نصير مزراوي، فين وصل؟ واش نقدروا نشوفوه في le troisième match ولا تكون شي مفاجاه نقدروا نشوفوه يعني غدا ان شاء الله؟ Encore plus clair, puisque la dernière fois que هضرت عليه قلت لكم كنا عارفين la blessure اللي كان عنده، وقلت لكم je vais assumer ma décision. واحد اللي غنهزو الوقت معاه، يقدر يكون في le troisième match. الحق on fait tout pour ne pas avoir besoin de lui. حنا بغينا يطلع en puissance pour le reste de la compétition, parce que logiquement كنامنوا في ريوسنا ندوزو les groupes. Donc c'est quelqu'un بحال مع رومان ملي جا ولا مع حكيم زياش ولا شي وحدين اللي كانوا عندهم des pépins، اللي كنخدموا معاهم كل نهار باش يرجع في مستوى. Il a eu une petite grippe اللي عطلته باش يخدم un peu plus, mais ça suit son cours, on est positif. إن شاء الله، نصير il est avec nous, on est content qu'il soit avec nous. نهار اللي غنحتاجو غنحتاجو، نهار اللي ما غاديش نحتاجو ما غاديش نحتاجو. Donc يقدر يبدا بحال ما يقدرش يلعب في هاد la Coupe d'Afrique، ما كنعرفوش. اللي غيدي البلاصه يمكن غيبقى حتى la fin la compétition, y a pas de place attitrée. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.